معز لو فما ديكالاج تاع 2 سكوند. ما يسالش. نعرف باش دخلت المصحه البارح. عاد ما نبداش هيثم الراشي كما ما ندخلش المصحه هكاك تو هكا تو. اي مصحه ولاعب لازم يرتاح يا هيثم. وطاقم طبي وطاقم طبي واطارات طبيه واحد لازم لاعب لازم يكون مرتاح. شنو معايا ولا معاهم انت تو الساعه خلينا نبداو متفاهمين. يا هيثم معاك يا هيثم معاك. باهي واصل يا هيثم اعطينا شكون. لا معز انا ما قلقت حتى شيء بالعكس ما اعطيونا الصور ما يسالش خلينا ناخذوا الصور. التصويره حبينا نطمنوا عليه والحمد لله. ابقى معايا. هذه الصور من المصحة الخاصة اللي أو مستشفى اللي بعد المباراة مباشرة حازم مستوري مشى صحبة الإطار الطبي بالطبيعة لمنتخبنا الوطني. شاهدوا هذه الصور لزميلنا هيثم الراجدي. ما زالت بعض الصور وهنا يظهر حازم المستوري في هذه اللحظة. باش يحاول يعمل زوم هيثم بالطبيعه مادام خلطت لهذه المساحه. كيفاش؟ مروح على مقطع التصوير. قدرت تحل الباب وتسكر من مره هيثم. بس خلاص. واضح. حتى انا راسي يوجع فيا ومهبول عندي ايكيب في تونس. ظهر دخل مريض غادي دونك دخلوه ديريكتو. بالطبيعه بعد. هيثم تفضل يا هيثم. هو راهو معز هو الطبيب المغربي كان متفاهم وبالعكس فرح وقال لي نحن فرحنا كي شفنا اعلامي على الاقل باش يروج للمعدات الطبيه لانه راهي هذاك مستشفى راهي مش مصحه خاصه هذاك مستشفى. هذه مستشفى اللي نعرفوا جيد المشاكل اللي كانت صارت في بالي مصحه خاصه. هذيك مستشفى لا هذيك مستشفى هكا شفت هكا اللافته ديجا مكتوب عليها لبرا. تفضل يا هيثم. دونك هو فرح قال لي ماذا بينا تروجوا ماذا بينا تعطيوا تصويره باهيه ماذا بينا راهو المغرب راهو طبيا راهو عندنا كل ما يلزم معناها من